السلام عليكم البنات، مرحبا بكم، مرحبا والف مرحبا. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي ندير الفال ديال البنات الحنطيات. البنات الحنطيات ديروا معايا النية وشوفي الفال ديالك ومول فالك السمر طويل عريض الكتاف. اليوم ان شاء الله نبداو على بركة الله الفال ديال البنت الحنطيه. البنات الحنطيات ديروا معايا النية وشوفوا الفال ديالكم. نبداو على بركة الله التفريقه. مرحبا بكم. الطريقة الاولى نفرقوا الكارطه هكا او tarot، كل واحد وشنو كيقول ليها الكارطه او tarot. ومرحبا بكم داخل الوطن او خارج الوطن. نبداو على بركة الله، بسم الله توكلنا على الله الصالحين الجواد. قلبكم البنات على فلوس كثيرة وتخمامك على بيت الفراش، عندك غادي تبدلي بيت الفراش وغادي يعطيك الله بواحد البيض، والبيض كاين حتى معاه تما كيبان ليا كاين علامة الفرح. ونشوفوا هاد التفريقه شنو غتقول الكارطه او tarot في حقك البنت السمراء. غادي نصرح الكارطه هكايا كلها وغادي نقراو ليك الطالع ديالك البنت الحنطيه. البنت الحنطيه كاين عندك هاد البيض كما قلت لك في الاول، هنا فاش صرحت في الاول فرقت في الاول التفريقه، كاين هاد البيض وبيضه، جوج الناس كاينين بيضين معاك، كاينه مرا وراجل، وكيشوفوا شي صداع وشي شمع. ونشوف هاد الشيء ملي غادي نصرح الكارطه كلها وغادي يبان ليا اشنو كاين. شوفي هاد الناس راه داخلين بينك، جوج الناس داخلين بينك، مرا وراجل داخلين بينك وبين السمر طويل على الكتاف. وشكون اللي هو مزيدهم باش يدخلوا بينك وبينه بحاجة خايبة؟ شوفي انت راه كاين الشمع وكاين الصداع، هاد الشمع كيدير لك الصداع وكيدير لك المشاكل وكيدير لك الشمطه. وهاد الراجل هذا لا غير هو هذا ولد ولا مهم شاب، ماشي شي حاجة اللي هي كبيرة في العمر، البنت صغيرة وهذا اللي معاها بيض حتى هو باقي صغير، وكيدير السحر. هاد البيض كيسحروا ليك بجوجهم، كيسحروا ليك وكيديروا لك الشمع. انت شوفي ماشي عند فقيه وماشيين على حساب هاد الزواج، وهاد السيد راه باغي الزواج وشتي فين بعد منك، انت راه ها هو وها انت فين كاينه. شوفي شحال بعيد منك هاد السيد وكيفكر في الزواج. هاد السمر طويل اللي درت معاك، السمر طويل عريض الكتاف، هاد السيد هذا راه باغي الزواج. وهو مسكين هاد الراجل هذا اللي كما انا قلت ليه ديك الكلمة ديال مسكين، حيت كنشوف العقل ديالو والتفكير ديالو في العتبة عندك وفي العائلة ديالك، وباغي يهضر معاك ويتكلم مع والديك على باش يكمل معاك الكتبة والزواج. كاينه طابله المخزن وكاينه الكتبة، ولكن داكشي بعيد منك نتيا. شوفي انت فين كاينه وشوفي هو فين كاين، علامة فرح فين كاين، الزواج من بعدين منك هاد الناس على طريق السحر. كاين غيار سحر، هاد السحر اللي مديور كاين دير ليك الغيار في العتبة وبيت الفراش، ودير ليك المشاكل وموقف ليك على حساب هاد الكتبة اللي باغا تكتبي على طابله مخزن، ومرشوش ليك هادشي في المحل ديالك في العتبة ديالك، وما كتنعسيش وما كتمرتاحاش، الخاطر ديالك ماشي هي هذيك، الراس ديالك كتشكي بيه، بزاف الحوايج اللي كاينين. وكاين الشمع، هاد الشمع حتى هو راه كيشوفي ها نتيا، ها الشمع، ها الصداع، ها التقليقه. هادشي اللي كاين ماشي شي حاجة اللي ساهله كثير، هادشي كثير عليك نيت بزاف، ماشي شي حاجة اللي هي سهلة. والناس خدموك وداروا لك المشاكل في حياتك، جوج الناس هادو، جوج مراة بيضاء ولا شاب، هي مهم باقا شبابية وراجل ابيض، هاد جوج الناس هما اللي تبعوك في حياتك البنت الحنطيه. وكاينه واحدة سمراء كيعجبها الحال فيك، هذيك السمراء هذيك كتجي لهذاك السيد طويل عريض الكتاف، ولكني عاجبها الحال في داك الشيء اللي واقع لك. ملي كتشوفكم بعدين كتفرح وكيعجبها الحال. هي هذه من العائلة ديالو، اختو ولا امو من دمو، وكيعجبها الحال فاش كتكون تشوفك انت ماشي ما شاداش معاه مزيان. المهم عندك السحر، السحر خصك تحيدي هذاك السحر، وعندك صداع مع هذاك السمر مولفالك، كاين معاه صداع ومشاكل وداكشي، ولكن الامور غادي تبرد مازال. قلبك كنتي زهرتي، ولكن من بعد حياتك ولات مقلوبة. عندك هنا تخمامك فيه هو، وحتى هو كيفكر فيك بزاف هاد السيد. كما قلت لك في الاول، واحد الانسان اللي هو راه مدير من جهتك بزاف. ها انت راه كتشوفي راه مشموط ومقلق على داكشي اللي دار بينك وبينه، وغادي يعطيك الله مازال بيه تفرح، مازال غادي تزوجي، ولكن راه مريضه في الحياة ديالك. الا ما داويتيش ما غاديش، وداومي هذاك الشيء اللي غداوي به، ديريه مده اللي هي باش حتى تصفاي تيحيد منك هذاك الشيء اللي عندك. حيت هما هادو الناس الا حسوا بك غير هضرتي معاه ولا شي حاجة كينوضوا لك. كاينه شوفي البنت الحنطيه، شوفي نتيا وهو هما عاطين لبعضياتكم بالظهر، وهو باغي يكتبه وغادي يهضر ويتكلم، انت غادي تهضري وتكلمي عليه مع واحد الحنطي اللي من العائلة ديالك على الوراق وعلى طابله مخزن. ولكن هاد السيد راه مدور عليك وجهه، وكاين هاد البيض تابعو، البيض اللي قلت لك راه تابعو ما كيتفرقش معاه ومريض عليه وما باغيش ليه الزواج، فهمتي؟ غير منه او لا بينو وبينو شي حساب كينتقم منه. المهم السبب ديالو بيضة وبيض، ها همك ها البيضة ها هي فينا، ها السحر، ها واحد الكارطه ما مقبله ما بيناش مزيان، ها البيضة اللي دايرة داكشي، ها الشمع فينا هو اللي دايرة. وكنشوف هنايا هذاك البيض ها هوك راه مازال غادي يدير شي حاجة، مازال غادي يدير شي سحر بينك وبينه. ولكن حضي راسك، غير حضي غير الكرش ديالك وما يدلي السحر غادي ديري ليه غير تفوسيخه وغادي يحيد. حيت هادشي اللي مديور عند شي فقيه، ماشي شي حاجة نيت غير عند شي فقيه. راه كاينين شي حوايج غير كيحيدوا، غير هما تيديروا الكراهية في الاول ولا تبعوا لك الخدمة يوميا راه كي كتكوني ما كيبقاش لك الوقت فين تعالجي راسك بينك وبين هاد السيد. نهار على نهار كتخدمي، حتى الا كتخدمي نهار على نهار راه ما كيبقاش لك الوقت فين تعالجي راسك. ما تحيدي واحد اليوم يديروه لك في الليل، تحيديه بالنهار كتخدمي بالليل. هادشي اللي واقع لك. هذاك الشيء علاش خص بنادم الا بغى يحيد الحاجة يحيدها ويدير القران والدعاء والاستغفار. قلبك لالا هنايا البنت الحنطيه على قش دخل عندك قش العتبة وتخمامك فيه هو نيت هذاك السمر، ولكن راه مقلق بزاف وغادي يديك الله بهذا السحر وبالصفاح، السحر والشمته. غادي يجي لك شي سحر مازال حتى العتبة، وغادي يرون لك حتى العائلة ديالك حتى هما. غير ردي بالك من هذوك جوج الناس، واحد ابيض ومراة بيضاء. وعندك هنا واحد الحاجة جديدة ولا ثقيلة مازال غادي تشوفيها بينك وبينه. هادشي فايتك، كنتي خديتي شي حاجة جديدة ولا ثقيلة بينك وبينه. ها هو شتي البيض اللي داخل بينك وبينه، هانتي ها هو هادي، ها هو فين كاين وداخلين بينك وبينه. وكتفرح هاد السيدة وداخل بينك وبينه هاد السيد على حساب جوج. هو مازال كيفكر في الجواج، هانتي شتيه، ولكن ها السحر اللي حابس ليه الجواج. ها هو فينا وها علامة الفرح، ها السحر مديور ليه موقف ليه حياته بينك وبينه، داير ليه الغيار. هاد السحر مغيرو بزاف. هاد الراجل هذا راه كيسافر، كيمشي لبلاد بعيد، كيسافر من بلاد لبلاد. وانتيا ها انتيا ها هو شتيه، ها المراة اللي داخله بينك وبينه، ها الراجل اللي داخل بينك وبينه. شتيه كاين هنايا صداع، وداك الصداع سبابو السحر. ها هو السحر، هو هاد السيد باغي الزواج، ناوي الزواج 100% ومعقول، ماشي شي حاجة اللي هي خايبة ولا شي واحد اللي هو خايب ولا ما عندوش فيك، ما كتهميش كاع. هاد السيد باكي ليك الدموع وباغي الزواج وكيفكر فيك وباغي يشري لك حوايج وباغي بزاف ديال الحوايج بغا يديرهم وباغي يبدل معاك الحتبه، ولكن موقف هادشي اللي موقف لك في الطريق. وهنايا غادي نشوف تحليفه ونشوف شكون اللي غادي يبقى معاك، واش هو نيت هذاك الحين السمر طويل عريض الكتاف ولا غادي يكون شي واحد اخر. حيت هذاك اللي تابعك في حياتك هذاك البيض، اللي كيدير لك داك السحر كيبان ليا باغي ينتقم منك. اشنا هو الحاجة اللي خلاتو ينتقم منك؟ انا كنحس كنشوف بحال كاين شي حاجة اللي كانت كتربطكم، هذا هضره وكلام على حساب الزواج والغيرة، غير منه بزاف. كاين هنايا طابله المخزن، مازال غتكون عندك طابله المخزن في محلك، عندك العتبة فيها الصداع وفيها التقليقه. ها هي البيضة اللي تابعك راه خرجت وبقى هو وهي مازال غادي تبعد منك. نشوف شكون اللي غادي يبقى معاك في العتبة. انتي مازال غادي تفرحي، راكي فرحتي وما خليتي او كتفكري في هاد السيد بزاف. انتي فرحتي معاه فرحه كبيرة ومازال عندك معاه زواج. هاد السيد هذا مازال غادي يكون بينك وبينه علامة فرح. هذا اللي كيدير هاد البيض كيديرك عند فقيه هاد من كتخدمي. عندك زهر على شي فلوس غتشديه، عندك شي طريق طويلة غادي تمشي فيها. هاد السيد هذا راه تابعك، هاد البيض هذا ها هو راه تابعك، ها هو بقى معاك ما خرجش. ونشوفو هنايا نصفيو حنا هاد الكارطه، نديرو التحليفه نفرقوها ونشوفو شكون اللي غيبقى معاك. هو راه تابع السمر، ماشي تابعك انت، تابع السمر باغي ينتقم منه وانتقم منه، ماشي غير باغي ينتقم منه. عندك هنا العتبة، ها هو شتيه السمر ناوي الزواج، البيض مقلق عليه بزاف وباغي ينتقم منه. نشوف شكون اللي غيبقى معاك. عندك طابله المخزن، مازال هاد البيض هذا بينه وبين السمر الصداع، البيض راه خرج، اللي بقى معاك السمر. شوفي ها انت راك غادي هادشي كلشي اللي غدوزيه غادي يكون من بعد شده غادي يكون الفرج. ها انتيا، ها السمر، ها الزهر، ها طابله المخزن غادي تكتبي على شي وراق، ها علامة الفرح، عندك زواج مع البيض وغتجمعي انت وياه في عتبة بحدكم، ما كاينش حتى شي واحد غادي يدورونجيكم، ولا غادي تكون ان شاء الله شي وحده اللي غتبعكم ولا شي واحد. من بعد هاد الشدة غادي يكون الفرج وان شاء الله يكون لكم خير والتيسير. غير جري، قالك سبب عبدي الله تعالى سبحانه، قالك سبب عبدي وانا نعينك، وان شاء الله غادي يكون خير.